بسم الله الرحمن الرحيم. إلى جميع المتظاهرين والمعتصمين أقول: لا تحزنوا وأطيعوا، فإن الله مع سماحة السيد القائد المجاهد مقتدى الصدر. المجاهد مقتدى الصدر. الله أكبر، الله، الله أكبر، الله. إيه، الله أكبر، الله، الله أكبر، الله. فات الهوى حد القائد. الله أكبر، الله. شردوا ولا ظل واحد. الله أكبر. يا ابويا، شردوا ولا ظل واحد. الله أكبر، الله. دق الخيمة نص الخضراء وبنصارى طبت وياه، اسود يومك كل من يدنا، صرفا حيله وتعنى اعداء، صرفا حيله وتعنى اعداء. صار البت لما انفات وذتنا دقات القلب، تمنينا طبينا وياه، وارواح نفرش عالدرب، وارواح نفرش عالدرب. بس قالها وصار البكي، صحنا له يبرالك علي علي، انفرحة تدعي لك هلي. بو يحا، بو يحاج، قد صعبة هاي الحالة، والد يعوف عياله، طبوا علي يبراله يبراله. طبوا ظلينا وطبوا ظلينا، تقول ايتام اخلاف، تقول ايتام اخلاف. الله اكبر، الله، الله اكبر، الله. ايه، الله اكبر، الله، الله اكبر، الله. فات الهوى حد القائد. الله اكبر، الله. شردوا ولا ظل واحد. الله اكبر. يا ابويا، شردوا ولا ظل واحد. الله اكبر، الله. دق الخيمة نص الخضراء وبنصارى طبت وياه، اسود يومك كل من يدنا، صرفا حيله وتعنى اعداء، صرفا حيله وتعنى اعداء. زود الهواشم ما يخاف والسيفه ما خلى قراب، لما دخل على الخضراء يشبه علي وشال الباب، يشبه علي وشال الباب. شبا سيد الخاف ورجف، عاصفة وهدت عالسعف، والشارع بطوله انخسف، شايل زود من الصدر والكوفة، شايل زود. يوجع يطق جفوفه، الباق حط بي خوفه، من طب عليهم ومن طب عليهم كل بغداد اهتزت، طب عليهم. كل بغداد اهتزت. الله اكبر، الله، الله اكبر، الله. ايه، الله اكبر، الله، الله اكبر، الله. فات الهوى حد القائد. الله اكبر، الله. شردوا ولا ظل واحد. الله اكبر. يا ابويا، شردوا ولا ظل واحد. الله اكبر، الله. القال لازم يرحون، بلشوا الخيم ما يظل احد، خيشوف قائدنا شلون، من طب عليهم كالاسد، من طب عليهم كالاسد. فات ودخل قبل النصور، بكل خطوة تهتز الجدور، تدعي له شيبات الصدور، والعباس المس خيمته يا ويله، والعباس. من الدنيا كلها نشيله، ولو على القمر نمشيله، او نخسف في داره، او نخسف في داره، ليوصل باب الخيمة، يوصل باب الخيمة. البث الشبكي والتوزيع حيدر هاجر، حيدر هاجر. الله اكبر، الله، الله اكبر، الله. فات الهوى حد القائد. الله اكبر، الله. شردوا ولا ظل واحد. الله اكبر. يا ابويا، شردوا ولا ظل واحد. الله اكبر، الله. الله اكبر. الهندسة الصوتية والتوزيع حيدر العارضي، من أداء وألحان المنشد أحمد الزبيدي، الكلمات للشاعر المبدع رعد الدراجي، المنتج والموزع الوحيد لهذا العمل حيدر البهادلي. تم التسجيل في استوديو المختار للإنتاج والتوزيع الفني، بغداد، مدينة الصدر. موبايل 0770989 4350. فات الهوى حد القائد، شردوا.